حيدر حيدر، شبح شبوح. ولك هذا مو شبوح، هذا عنجر السلبوح. لا خالي، أنا تشاكي. شنو ولك؟ أنا تشاكي، أنا تشاكي، أنا الباكي، أنا الحساس، أنا اللي في المقالب رافع الراس. تعال خلى خبزك خبز العباس عمود ما تتمادى. ان خبزك خبز العباس. لا تتمادى. ان خبزك خبز العباس. ولا تتمادى. صباح الخير عمي. صباح الليل. البارحة المطر مثل السيل والرعيد يهد الحيل، واصيح ليش وانت مطمورة طمرة الخيل، ونادي يا مريم يا حيدر يا مها، عبالي تيجي ويضرب معايا اسمها. على كيفك علينا، صار عليك، ما حيدر نزل يمك؟ صدق لو قال ابو المثل عمر الجنة ما تدخل الجنة. عما راح اسوي لي من الحكة بقى، اعطيني مفتاح الثلاجة خلت تريق لا البيت احرقه. انت بالاكل استعدية وبالشغل سختكية. اروح لك فدوة حجية، حني علي، فكي لي باب الثلاجة خل اخذ الجبن ابو 500. منا وغاد ماكو حنية تمشي علي، تصيرين آدمية أعطيك عيني، لا والله توقعت وصرتي واوية، أنا أعرف شلون أربيش بدي. يلا الدعبل منا، اليوم عقوبتي شكل ماكو. صدق كذب، قابل احنا بالعسكرية تعاقبيني كيف ملابس البيرية. وإذا حكيتي بعد أزينش مثل الفرارية. عمتي بعد ما تطاق وينراد لها شدة نطاق، وبس روجين اللي تخلصني من القاق والواق. الو. الو، شلونك روجين، شخبارك؟ عاش من سمع صوتك، وين هالغيبة؟ لا تسألين لا تقولين مختفية. ملتهية والله، تدرين شلون عمة عندي ما تطيني مجال احك راسي. الله يساعدك من العمات ولغوة العمات. المفروض العمة من يصير عمرها 60 اضربوها طلقة براسها مثل خيل الريسز. واني خابرتك على مود اضربها طلقة. سهلة، بس هاي نرادلها قعدة وتخطيط. لعد اجيش، لان مثل ما تدرين عمتي منزلة قانون ما حد يزورنا بالبيت من المعارف. لا عيني، نلتقي برضا علوان ونشرب قهوة مصبوبة بفنجان بفرع اللي بالشيشان، القعدة بي حلوة وأمان، ولا تجيني لابسة اسود لبس الوان، وانا خلصك من عمتك ام لسان واخليها تصير بخبر كان. صدق تسوين الي احسان، ترى راسي قام يطلع منه دخان، ساعة زمان وتلقيني بالمكان. والله حرت وتمرمرت وتبهذلت ووصلت المرحلة لو أشنقها لو أهج. اي خوش، انت تكتليها وتفوتين للسجن، وبعدها رجلك يتزوج ويعيش حياته وانت تشبعين سب من أهله وخواته، وشلون بلسان الشماتة. والحل شلون؟ أنا أقول لك أكو شيخ أنا عرفه اسمه قطوف العطار، زبونه ما يحتار، نروح لناخذ منه السم يقتل العمة ويخلصك من الغمة. يلا لعد قومي خلينا نروح لهسه. خيار، بصل، طماطم، بتيتة، شلغم، بامية، لوبيا تشيتي، لوبيا ما تشيتي. مرحبا عمي الشيخ قطوف. هلا بالحياة اللي تحوف، أمور خدمة خلينا نشوف. احكي انتي. لا عيني قولي انتي. مو انتي اللي جبتيني، قولي انتي. لا عيني شغلتي لو شغلتك هي. أوه قابل هي ضربة حرة تحشن لو تطلع عن برا. شيخ قطوف عمتي بزعتني واني رجلي احبه وهو لا يقبل اعزل ويعوف امه، ولا امه عايفتني بحالي، وصلت مرحلة لو اموتها لو اموت نفسي. انت مال تموتين حرامات، هي اللي تموت. شلون؟ راح اعطيك سم يومية تسقيها قطرتين بالمي بالغداء لو بالعشاء، وخلال شهرين وتودع الحجية، ولا من شاف ولا من درى، بس بشرط. شنو؟ تغيرين معاملتك وياها، حتى إذا هانتك تمشيها وتخدميها، هن شهرين ويقضن. هاك هذا السم قطرتين باليوم، لا تزيدين ولا تنقصين. هذا احلى عصير، الاحلى عمه بالدنيا. لا عيني، لا اريد عصير ولا تنقلبيلي بنت الرجال الفقير. عوفيني اخدم نفسي بنفسي، انا عندي رجلين وايدين واعرف شلون اخدم نفسي. كون الله يكسر ايديك ورجليك. اخك حيدر الحبلي. سلامتك يمه. ولك حيدر، ايدي يمكن انكسرت. لا تخافين يمه، اهم شي لا تتحركين، هسه اخذك للمستشفى. اي ولك اخذني بساع. مريم، ما يحتاج اوصيش على امي. لا توصي حريص حبيبي، راح اخدم امك خدمة العبد للملك على قولة الشيخ قطوف. ومنو هذا قطوف؟ لا، هذا الشيخ يطلع بالتيك توك يعطي نصائح شلون نخدم المرة الكبيرة او الرجال الكبير. يعافي عليك، باع عليه هوايه. هاي هي طابت ايدك ورجعتي احسن من قبل يا يمه، مو قلت لك لا تخافين؟ ايه الحمد لله، فضل الله فضل كنت مريومة اللي ما قصرت وياي بأكل وبمي وشاي. هو انا ايش عندي غيرك يا عم، غير انت شمعة البيت وبركته. بس يكون الله ينطيني عمر اصلح اللي خربته وياك. الله يديم المحبة بيناتكم ونعيش بسعادة. تعالي مريومة للغرفة وياي، اريد اعطيك شي. مريومة، هاي الصندقشة مال ذهبي اخذيها كلها الك، بيها حجول وبتوت وقلايد، يطلع بيها تقريبا نص كيلو ذهب، البسيهن وتكشخ بيهن وتفشخري. لا عمه، هاي هواي، انطيني شي واحد، ذني مالاتك حرام ما تاخذهن. ولك هو العمر خلص، المن البسهن، الباقي من عمري اقل من الراح. صدق ما ظل غير اسبوعين وعمتي تموت. لا لا. هو شنو لا؟ من نقول الك الك، يلا خذيهن وروحي. هلا بمريومة. هلا بعمي. من اوغات نص التقاعد لك، انا ادري بحيدر شوية ميبسها وياك. صدق عمي هواي هذا وانتي. ولك هو يظل بالعمر، الراح اكثر من البقى. اي والله ظل بس اسبوع وعمتي راح تموت. لا لا. انا كل ما انطيك شي تقولين لا، كلمة وما اريد اسمعها. انت بنتي وانا امك، الا ادللك. اني لازم اروح الشيخ قطوف ينطيني شي يعالج عمتي قبل ما تموت. اني هسه قمت كلش احبها وهي تحبني، ما اقدر اعيش بلياها. لا لا لا، لازم تعطيني شي يوخر مفعول السم. ما اقدر اسوي شي، الاعمار بيد الله. لا لا لا، لازم تعطيني شي يوخر مفعول السم، بعد اسبوع يخلص الموضوع وتقضي حياتنا ونين ودموع. عيني انا ما انطيتك سم، انطيتك شيشة بها مي ونصيحة، وانت ما شاء الله طبقتيها بحذافيرها ونجحت وجابت نتيجة. والكلمة الطيبة صدقة، تزرع طيب تلقى طيب، تزرع عقول تنهي حياتك مثل ام اللول. اقول لك شيخنا، انا ما ادري وين شايفتك. وانا مو شيخ قطوف، انا مافيا المعروف، وعلى الخدمة رديت تعزميني على سمك مسقوف، وبعد من عمتك ماكو خوف.